ليش مانك متعود فيها؟ مشكلة بالمقاس؟ يلا مش مش يلا لا تخاف. هذا الدكتور طبعا. احمد لا تخاف، احمد خايف والله ما ماجدة ليش عم تفرج؟ هيك شوف شو عم تمشي ماجدة؟ يلا لا تخاف، يلا مش معلمتك. وحدة بتسبق وحدة، وحدة بتسبق وحدة. تتذكر؟ بدون عمجة. احمد تتذكر شلون؟ هيك وحدة، الثانية وراها، الثالثة، يلا. بدون عمجة. تتذكر شلون؟